الله يبارك لك يا عم الشيخ. الله يبارك لك يا عم الشيخ. ايوه تاني، الله يبارك لك يا عم الشيخ. ابو مالك مالك يلا عشان تطلع جنبه. انا تحت امرك. اجدع واحد اللي بيصور يا باشا. مش بالسهل السكوت عبدو بقول لك مش بالسهل اللي عامل ده. بص عامل الطماطم والتكشين والثوم. الكبده اصعب من كده يا راجل استمتع عن كده. هذا عاوز ينام عندي هنا عشان دلوقتي. كويس انت لفت انتباهي للموضوع. ده لسه هيحطوا بهارات ثانيه كمان؟ طب اهدى بقى. ده اتهرينا. انا شغال ولا انا نايم؟ والله ده اتهرينا. الكلام ده بقى انا خدمت. كم علبة دي يا حاج؟ كم نوع بهارات يا حاج؟ كم نوع بهارات دي؟ ها؟ ومين هو؟ يا شيخ كم 30 ها؟ عدت لك عندي يعني 25 ما
ايوه ايوه يا لهوي، شويه دهون خفيفه كده، يا سلام. شويه دهون على بالليل كده. ده غير العلب بتاع الزيت اللي فيه. لا ما دي مع الزيت بقى. ايوه يا لهوي. خلاص كده. فقط حته حشيش مالناش دعوه بيها. بطلع بعد ما اخلص. اي جدع يا ولد، جدع يا جاهز انا بعمل ايه؟ جدع جدع. حد يقول لي ما باكلش اهو، بصوا الناس اللي بتاكل. كويس. كل الحاجات دي تحط على البحر. فحنايه كده صغننه في السنكويشت، مفيش حاجه يعني، قرمش مع ضرسك، مفيش حاجه ابدا. اضربه وخلص نفسي. يلا شيل عليه يا شيخ، لو بيلعب عليا. صاروا كده كل شويه. سمسم. يا رب يا رب. يا باشا لما ناكل اكل نضيف بنتعب من شويه. ولا نضربهم كلهم؟ يلا جهز الصينيه. ماشي. يلا بسرعه شويه، بسرعه شويه يا عم على الطريق. ثمانية بقى عم عدام. لا تسجق يا ريس. محمد الفيوم فين يا ريس؟ ابو مالك وريني نفسه شويه بقى. 8 يا عم عايزين. مالك 13. وصل بسم الله. 8 ما تنساش. ايوه 8 يا صديقي بقى معاك. يلا بقى. ايوه بقى. 13 8 يا صديقي. خمسة في السريع. يا واحدة طلع شوية أكل وتيجي اللي أنتوا عايزينه. طلع شوية أكل يا ريسي وهنبدأ نبيع. ماشي. عينيا الاتنين. طلع في الفيديو. عم ايه ده ازاي؟ أهم حاجة. انا اخطفك انت يا عم عز. يا عم ما تعيش بالنار، بس على النار. يا عم ايه ده ازاي؟ رص رص الاول، رص اول ما ترص يقول لك اطلع بعد كده لفلها. مفيش ولا رغيف يطلع. روح.
بسم الله وصلى على حضرتك. بسم الله. كيمو الرسم كريم كريم لسه في زيت كده؟ فين الزيت ده؟ ها؟ هيلزق شكله. يعني شبعت وليد زيدان. وليد زيدان. سمنة دي ولا؟ وليد زيدان. سمنة دي. السلام عليكم. ايوه بقى مرات النبي. دي زبدة. اه طبعا. الزبدة راحت في الفحم. انت قرب قرب قرب، كنت مقرب مش بتلزق في وشك زبدة ولا؟ اه والله انا عارف وانت جاي لحد هنا خشع. سحر ده يا عم، ايه ده؟ ايه الشغل ده؟ والله العظيم. هتعمل ايه يعني الحركه دي بقى؟ هتكمل تخلي السوق ريحته كانه مشوي. الطعم كانه مشوي. هنا بقى الحنكه. الله الله. دلوقتي مشروع السجون بس. بص خليك قريب يا حبيبي. راح فين؟ لسه المرحله الجايه بعد ده. الله اكبر. ايه؟ واحده كمان من الفحم ده. يا ساتر يا رب. اوعى تطلع في الضوء يا رب. يا عم البتاع ده يا عم قول لي ما تخافش. يا عم هتولع فيها تقول لي ما تخافش. هلسعك.
لا نور يا مولانا، لا نور يا مولانا. امال ايه؟ هو بيطفي ولا ايه؟ هو ده الشغل. انا مش عايز ست سلاح. على السندوتشات على طول، على بطننا على طول يا مولانا. والله على بطننا على طول. بص كان عايز ست سلاح اجيب لك ميه يا شيخ. كل ده المشو؟ لا لا ده ليا انا. على بطننا على طول والله. يلا يا شيخ خليك هنعمل كل حاجه. احنا جايين اللي عشان الناس قدامك كراسات. ايوه ادي والاسنان طالع. ايوه يا وليد. ايوه يا وليد اسنان. ايوه يا وليد اسنان. سيبوك مدخل. امال يا باشا، الحاجات دي مش موجوده غير عندنا احنا. بخر جامد. مية نار يا ريس. شفت كمية البهارات اللي والله انا نسيت له حل. انا نسيت يا وليد. خلي الطرف الواحدة ولا ده من زمان الراجل المدمنين. الشير بتاعنا بتاع بقول لك يا ستة سجق الله يخليك. موجودين من بدري قوي. ستة سجق الله يخليك.